نسقسيك est-ce que هذا صليب؟ يا ديدين. يا زاكو، اسمعني اسمعني، الصليب يكون جاي هكا. ديدين صليب. قول والله. والله غير صليب. انا نشوف. واسمعني واش قلت لك. انا نشوفها. شرعا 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 شرعا، تطلع طفله دوكا فاسقه فاجره عريانه تشطح احسن من الصليب. هكا. ايه، باينه الصليب شرك بالله. ديدينك مقلع حبيبي، تخلع فينا. غادي ندير sport يا اخي وحاكم ال sérieux. ليه منك توجد؟ ليه منك توجد؟ ليه منك؟ اللي يطيح في المقلاة يتقلع، ماني نوجد حتى. ماكش دير له وجه ديدين. والو، مانيش قادر كاع. اسمح لي اسمح لي ديدين، زعما نفرضو، زعما نقول لك normal، جاوب، répondez. نقول لك ديدين، زعما bon انت من قبل دير la lutte وكاع، بصح خلاص ترجع للقوه تاعك. نعطيك خمسه اسماوات. روح، هذو الاسئله. خير واحد، خير واحد تحكموا هكا تبندروا ايش تقولوا بلع دب. شوف، ستيريريري، امينو، مهدي. شوف. اي ما نكمل خمسه تاوعي. روح. شوف، ستيريريري، امينو، الوطواط، ايوب la Suisse، ما طحطاها خاطي تمسخير هذا، هذاك الماحي تاعكم، صاحبكم هذاك ال intime. شوف، هما في خمسه صحابي والعزاز، اقسم بالله هما في خمسه، بصح ستيريري. ايه. عباك ستيريري كي كان في قسنطينه، اذا راك شافي les lives الاولين تاعو كان معايا. هو كان يطلع مع الماحي، مع الاول كاع كان مع الماحي صاحبنا. non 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 non، انا والعشوائي وستيف والمو امينو، كيما طلعت معايا في برشلونه وقلت لي ديدي السلام عليكم اول مره، شافي. والله ما شفيتي لا كان معاكم، ما شفيتش. هذيك الفم كان معانا، كان صاري ال bordel بالتطياح. سيريري طيح باليمات بزاف، تما طيح لي بيما بزاف، وكي كان في قسنطينه عربك باللي كنت نقديك شغل هكا، ومن بعد شغل اخر خطره هكا تصالح معايا. جا جديد، جا الغربه. قبل ما يجي للغربه، قبل ما يجي للغربه. إيه؟ كما إيه؟ صرات تاع وهران هذيك، طلع معانا انا وامين، ومن بعد قال لي اسمح لي وما كاين والو، نحيت له ال bloc وتلاقينا انتيك. هو في الواقع شفت record، شفت record. هو في الواقع ناس ملاح، في الواقع ناس ملاح. كيفاش كان اللقاء معاه؟ كيفاش كنت تلاقيتو؟ والله غير عباك بلي شغل ما كنتش نستناه يجي لاوروبا ونتلاقى بك، شغل كنت نشوفه بعيد. ايه، بعيد. كنت نشوفه بعيد، قسنطينه وانا في باري ومنا وكذا، بعد سبحان الله لقيته قدامي، عنكتو هكا، قلت له هذا انت طحان اللي كنت تضل تطيح وتضل، لا، قال لي انا نشتيك، حنا غير نشتو نقصرو ونضحكوا برك. والله نشتيك، والله نشتيك. نشتيك، حنا قسنطينه Alger كاع كيف كيف، بومرداس 69 ولايه. يا يا يا. يا اخو، هو في الصح. احنا قاع ندعيو بلي احنا في الصح انتيك. شوف، هو في الصح كيما تشوفوا في التيك توك. إيه؟ تقريبا كيما تشوفوا في الصح. انا ما نامش بلي واحد في تيك توك ماشي كيما في الصح. non، انا برا ماشي كيما في تيك توك officiel. إيه؟ officiel. ماشي كيف، لا لا، ماشي كيف كيف، هو اسمهاش هكذاك واسمها، كاين اجزاء من شخصيتك ما نعرفوش، بصح انت هذا ديدين. انا هذا هو، بصح كاين صوالح ما تعرفهمش في ال réalité، شغل ماشي كيما تشوف في ال live. كيف ماشي هكذا، كاين واحد صوالح تزيد découvrir هم اكثر شويه. اخر كيف كيف اخر مره كنت في مارسيل، انا مهدي ستيريري، كنا كاع كنا مريحين à table نتعشاو. شكون تضرب؟ شكون تضرب؟ راني جايك دوك نقول لك شنو نضرب. كنا مريحين à table نتعشاو، جا واحد هكا قعد معانا، السلام عليكم السلام عليكم، بعد لحق ليا هكا شغل شدني من يدي هكا، السلام عليكم ديدين، وبقى يخزر فيا شغل هذيك خزره، قلت له واش راك حبيبي، ça va، شغل بالابتسامه، فاهم، ça va تاوعنا، راك مليح؟ قال لي ça va الحمد لله، شغل هذيك تاع بالنرجسيه. قاعد رانا نتعشاو ونقصرو ونضحكو منا، خاطي ال live، خاطي les réseaux كاع. بعد جا دنا الكرسي تاعو عندي، جا قعد قدامي، قال لي ديدي يا خو، قال لي اسمح لي اقسم بالله، قال لي كنت نكرهك يا قسما بالله، قال لي انت vrai العزيز و vrai وليد فاميليا. هذا قعد معاك 2 دقائق قال لك كنت non، قعد معانا واحد الساعة ونص، كلينا la crème، درنا تحركنا، شو جا معانا هو. كي ختمنا هكا قال لي والله غير كنت نكرهك. طيب ما قلتلوش انا واحد كيقول لي كنت نكرهك ووليت نحبك، زعما في الواقع. نقول انا ما يقولوها ليش، بصح كي يقول لي زعما واحد نقول له علاش كنت تكرهني، بصح وشنو زعما؟ الو. ايه. علاه كنت تكرهني؟ سبيتك، نعرفك. ايه علاش؟ لحقتك. إيه. قال لي مانيش عارف يا خو، قال لي شغل ما تجينيش على الكوسطو منا، قال لي ولا غير vrai. لا لا، انا شوف برك في عيني. Normal انا واحد ما زعما يقول لك ما تجينيش على الكوسطو ولا كذا، المهم ما يهدرش هضره زايدة زعما ما. Non، ما هضرش هضره زايده، قال لي كنت ما تجينيش على الكوسطو، قال لي كنت انا نكرهك. هذا تما في فرنسا، تما في فرنسا. بعد زاد دخل قال لي ها la preuve راني مبلوكيك. قلت له يا خويا ça fait plaisir كي بلوكيتني وما اذيتنيش. قال لي jamais دخلت طيحت لك ولا كومونتيت لك commentaire عيان. يكون دخلك شي مرة سبك كاع يديروا. بالك ممكن وانا ما شفتوش يا ايوا ضحك شغل، قال لي اسمح لي وكبرت في عيني وانت ناس مليح منا. قلت له normal عادي. وزكي يا نهار ان شاء الله نديروا les papiers نهبطوا البلاد ونجي لعندك. انا مانيش نشوف فيك عيان باش زعما تبدل النظرة تاعي، يعني نشوف فيك ديدين العزيز، انا حاب نتلاقى بك في كل الاحوال. كي نهبط البلاد ندير لكم عرض ان شاء الله، نعرضكم كاع هكذا الجماعة تاع تيك توك تعشاو منا نشوفوكم كاع. شكون اللي تعرضنا؟ سمي. اللي نعرفهم انا ويطلعوا معايا انا كاع. انت اللي تعرفهم كاع في l'Europe؟ ما مليهم في بلادنا كاع. سميني اللي تعرفهم في الجزائر. كاين انت اللي راهم في البلاد اللي نعرفهم، كاين انت طارقيس، منير العاصمة العزيز الغالي، كاين انت طارقيس، منير، زيد. زيد. شكون ثاني؟ فيروس كنت نشتيه يا اخو، ما تخلطت بيناتنا هذيك الخطرة الاخرى درتو في côté، بصح انت ترانجا. ترانجينا طلعنا في live منا كذا عادي عادي شغل ما كاين والو. زيد، الوحش كريبا، حميد bien sûr. زيد فكروني خاوتي. غير كيما تفكرت واحد القصة حكينا عليها في privé، شفيت؟ واش من قصة حبيبي؟ انا نقول لك privé انت فاهم. ها. عاصمة غدوه نعيط لك حبيبي. ما تعيطلوش، ما درنا والو العاصمة هذاك. والله غير نشتيه يا اخو، ناس ملاح العاصمة. خلينا منه. كان معانا في مارسي حميده، حميده ثان كاين هادو الجماعة كاع شغل نديرو قعدة spéciale ان شاء الله. ما عاود لي. انا انت الاول. ما شكيتش. شوف انت، الوحش، طارقيس، منير، عنتر. عنتر. هذا ما كان يا اخو، شكون؟ حميد. واحد قال لي فردوسة. قلت لي حميد، لا. حميد، voilà، حميد شمسو. شمسو. سمي لي كل واحد علاش تعرضوا، كل واحد علاش تعرضوا. كيفاش نعرضوا؟ نشوفوه قدامنا. اسباب، لا لا، كاين الاسباب. كاين اسباب. ندير عشاء اخو، شغل درت كوارط ندير عشاء نعرضهم، راك فاهمني شغل بمناسبة بمناسبة عطاوني الإقامة والحمد لله من لهذاك الوقت مازال ما طواليش بمناسبة. قريبة ديدي، قريبة. Bientôt ان شاء الله هو. اوه. شوف بمناسبة جاسم راهو معانا هنا يا خو جاسم، ان شاء الله باينة. شوف بمناسبة جاسم ما يقدرش يجي خاوتي، راه في ريال اوفيدو بدات championnat، ما يقدرش يجي. في البلاد يا خو بديت تيري. او هنا. في البلاد. وكيفاش بدات la saison؟ اليوم لعبوا مدريد. هو راه مبليسي واقيل. ايه راه مبليسي، راه مبليسي. راك سمعني، قلت لك بمناسبة les papiers وبمناسبة هبطنا للبلاد نشوفوا صحابنا اللي jamais شفناهم. كاين بعض الاشخاص اللي موالفين يطلعوا معاك وما ذكرتهمش. ننسى يا زاكو يا خو، la plupart في l'Europe. لا لا، كاين واحد كيما قال لك بلايلي رجع من la blessure هو مازال. زكي راهو في l'Europe. زكي لا لا، هنا لا، طالما كنت تطلع مع هذاك الشخص. ذكرتهم كاع انا جاب لي. Donc يفيقوا les commentaires تاعك. ما نبانش يفيقوا حبيبي. يا لا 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 لا، خاوتي اللي يعرف شكون عنده ساندويتش شوا. بوتشينو. لا لا، شوف اللي يعرف شكون او جاب واحد طحان عندي هنايا. روبرتو راه فيه بالسركاجي روبرتو، يا روبرتو ما شوف avec tous mes respects، بصح ما نعرضوش يا. علاه؟ ما نقدرش نعرضو. علاه؟ ما نقدرش نعرضو. كيف؟ دقيقه، تطلع معاهم؟ لا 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 لا، المبدا لا يتجزأ. انا كي نطلع معاه، كي يطلع معايا يا زاكو. ايه. ما يشوفنيش بابا. اولا بابا ما عندوش تيك توك. لا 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 لا، دي جديدة تاع بابا ما عندوش تيك توك، جديدة جديدة. بابا ما عندوش جديده. تيك توك زاكو. يماك عندها تيك توك؟ يما عندها تيك توك، بصح خاطي زعما هذيك تدخل تتفرج les lives وتدخل، مستحيل. ديدين، هذه التصريفه اللي صرفتها ما عندها حتى معنى. شوف، اقسم بالله مستحيل نحط يدي في النار يما تدخل تتفرج ال live نتاعي، خاصة الاوقات هذو. يما راهي في سابع نوم، يما ترقد كي العجايز. ربي يحفظها، ربي يحفظها. بصح عرضهم في restaurant ماشي في الدار باش تقدر تعرضوا. حميد طالبك، علاش ما بعثليش هو حميد يا خو؟ حميد طالبك. امي كومونتيو برك، يكومونتيو برك. واش قلت لي؟ نعرضوا شنو في restaurant؟ ايه، باش تقدر توفي الصداقة تاعكم حقها. لا لا. اسمعني، قلت لك يا زاكو، تيك توك حاجة وبرا حاجة يا زاكو. لا، احنا ما تحشيليش انا. يا زاكو ما ديرليش الاحراج، مستحيل تلقاني مع الاشكال هذوك برا، محال. بصح اللي ما طلعش معاه، انا ما فهمتش، انا اللي ما طلعش معاه برا ما انا نطلع، شوف انت par exemple انت. يا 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 يا، لا لا حبيبي انا. اسمعني اسمعني، واش حنقول لك، انت capable نطلع معاك في live ونقصر معاك، بصح لو كان تلاقى بك برا ما نحلبكش. هادي normal. ماشي لازم تطلع معايا في live تا صاحبي. بصح انا في كل الاحوال واحد ما راح يتوسوس لك يطلع معايا. ولا مش عليك، عطيت لك exemple انت العزيز وخويا وكاع واش كاين. ايه، قلت لك قصدي. ايه، كاينين الناس انا حاليا نطلع معاهم ونضحك معاهم ونلعب جولات معاهم، بصح يا اخي ما عندي حتى علاقة بالانسان هذا، زعما يقولوا لي هاو فلان وصاحبك، ماشي صاحبي. مثلا تاع تيك توك. صديق الكتروني. صديق الكتروني كاينين. مثلا سمي. ما نقدرش نسمي لك الاسماوات، هاك تعرف يا اخو شغل. انت اللي طلع معاهم كاع ذكرتهم، كاين اللي قلت ما نعرضهمش parce que راهم في الغربة، والاخرين كاع تطلع معاهم هذوك هما. عبدو منال مقودين انتم على بالي. اذا عرفت عبدو منال ربحت. انا ماشي obligé عليه يعرضني خاوتي، لا عرضني لبي الدعوة. اذا ما انت لازم نعرضك انت الشوا والطابله تاع الشوا تجيبها وتجي. اسمعني، الشوايه بيها بالجمر تاعها لازم تلحق. ماشي خسارة، شوف ولا تجيب les papiers باذن الله وتدخل سالما امنا لارض الوطن. نقصر ندير لكم اليوم فيها والله، ندير لكم في الصاله، salle des fêtes تكون شابه. اوه salle des fêtes تاع صوفيا يعرفوها الناس، 50 مليون للعرس يديروا فيها، 60 مليون ماشي 50 مليون. نعرضوا فيها غير الحاجة، غير العباد النقايا، العباد الملاح. وحشة متواضع، سهرة متواضعة، وتربح يبقى الخير إن شاء الله. ولاد هداج وهي جاية في ولاد هداج. يا خويا أنا نستناو زعما شحال مدة، شحال هكذاك؟ Fin d'année إن شاء الله. ماشي بزاف. ما بقاش بزاف إن شاء الله، ما بقاش بزاف. وغير تشد les papiers تهبط ديدين. Bien sûr bien sûr، ما نقصدش مورايا كاع، راني متوحش يا زاكو يا خويا. راني ما بقاش قد اللي فات، ما بقاش. ايه، عباك باللي الحجرة اللي كنت تريح فيها تتوحشها. خويا اللي كي يخرج من الجزائر ما فهمش انا شغل يحقد، يقول لك انا البلاد هذيك ما نوليش ليها ويهبطوني بصندوق وما على بالش واش. تحير لا تحير يا سيدي، انا ما نقدرش، مستحيل محال. علاه اش بي كونكت من حقه يدير فيديو في بلادو، حقه. علاه قال لك ممنوع يدير فيديو ولا ما فهمش؟ ما قاليش ممنوع، قال لي يهبط يدير فيديو، قلت له من حقه. واش يهبط يدير فيديو؟ Bien sûr ندير فيديو بلي راني في الجزائر، وكل يوم live وكل يوم فيديو، وين ندور في اي زنقه ندير فيديوهات، ومهم فيديو عادي. يا خويا يا من عاش يا من عاش يا من عاش، ما نهبل ب les vidéos كي نهبط للجزائر، نطغى ب les vidéos. راك متوحش الوالدة بزاف ديدين. الوالدة متوحشه بزاف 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 بزاف، parce que تنهدت oui، parce que على بالك ملي جيت لهنا شغل صراو برشا حكايات كيما يقولوها التوانسة. شغل حتى لحقت Logique, logique. حتى لحقت نشري billet باه نعاود نهبط للبلاد. اخر مرة يهضروا معايا بلا كام يوروا لك يماك من ال bloc وهي في الكوما، شغل هاي مستحيل. مريضه بزاف ديدين؟ Non, دوك الحمد لله، دوك الحمد لله. دوكا راهي bien؟ دوك ça va، ماشي bien bien، mais الحمد لله. قلت لك لحقت وين نشري billet باه نولي، لا نقاش. بعد الحمد لله، نهار اللي جابت روحها وكاع هضروا معايا في la famille هضروا معايا خويا بابا منا، قال لك زيد ريح منا، اصبر. انت الوحيد في عائلتك اللي في الغربة ديدين؟ انا الوحيد، oui. انا هو ان شاء الله الوحيد. تفريها اخويا، ان شاء الله تفريها. انتم كاع اللي نعرفوكم ولاد بلادنا كاع اللي في الغربه. إن لا شاء الله رانا نسعاو يا زاكو يا خو، انا نسعاو. ان شاء الله اذا كتبت ودرنا كوارط انا درناهم، واذا ما كتبتش يا خويا، وقت اللي جا الخير ينفع، عامين نزيدو نصبروا. انا خلاص وليت انسان صبار بزاف بزاف صبار، وليت نزيد نصبر ربعة خمسة normal عادي، شغل خلاص فتوالفت زاكو. اه باينه، الانسان يتاقلم. دوكا راك في فرنسا ديدي ولا في اسبانيا؟ حاليا راني في باري. OK، ربي يوفقك خويا، ربي يوفقك. الشعب راه يقول لي وحنا علاش زعما ما ديرناش لمه هكا ونجو كاع ونتلاقاو منا و les vidéos كذا. واش رايك انت زاكو؟ حيوقع فيها شوية مشاكل لا؟ وانت شحال راح يجوك؟ ثلاثة ولا اربعه؟ واش مشاكل يوقع؟ غلط زاكو. راني نقصر، راني نقصر، راني نقصر. رديت لك ال clash تاع مقبل، رديت لك ال clash تاع مقبل. الشاهد نغلقوا زاكو. اوه. والله راك حاسبني ضايع حاجة قليله واقيل كي نقول لك. حاشا حاشا، بصح ما تغلقش مقام الشهيد. ماشي نغلقوا، قصدي نغلقوا هذيك الساحه، هذيك تتعمر تتعمر. جيب لي ربي كيما يقولوا مصاروة، شغل وسعت منك شوية شويه. اقسم لك بالله والله كي نقول لك كلمة كلمه، وش راني نهضر، لو كان نديرها تشوف بعينك وتقول دارها دارها الطحان وصح واش كان يهضر. دقيقة دقيقه، اسمح لي، راك تحكي في المقام، هذيك البلاصة هذيك اللي لا بلاصات هذيك الكبيرة هذيك. تاع المقام. ولا نروحوا للصابلات، الصابلات شتا الصابلات طويلة من الصابلات نعمرها، تتعمر الصابلات. واحد قال لي ما شكيش. شوف نعطيك مثال بسيط، اسمعني مليح. شوف في الانستغرام تاعي ستوريات تاعي شوفهم 40000 50000 ستوريات. نحط story في الانستغرام شافوه 40000، نحط story في التيك توك شافوه واحد 60000، شحال ولات؟ 100000 نقولوا. ونحط story في الفيسبوك وفيديو في الفيسبوك وفيديو في التيك توك وفيديو في الانستغرام، المجموع مثلا يشوفوه كلش واحد 4 ملايين. شنو المجموع؟ المجموع كاع تاع les vues واحد 4 ملايين. صح. من 4 ملايين هذوك شحال زعما نقولوا يجوك 500000، ماشي 4 ملايين. ديدين ديدين ديدين. يجوك يجوك 100000. ديدين، كيفاش 100000؟ شنو كيفاش 100000؟ وشنو 100000؟ عفاك معناتها 100000؟ 50000، ماشي 50000، 25000 هاس من 4 ملايين هذاك شحال. اي انا في الانستغرام اكثر من في التيك توك، على بالك بيا ولا ما بالكش؟ في الانستغرام هذيك النهار حطيت لهم story، قسما ماشي جنون العظمة خاوتي، رانا نقصروا، انا خاطيني جنون العظمة وهذو النرجسية وصوالح. حط لهم story ذيك النهار زاكو، قسما بالله والله العلي العظيم، قلت لهم خاوتي واش رايكم كي نهبط للبلاد ندير لكم la date ونتلاقاو؟ خو كمية les messages لا توصف. نجو، نجي من البرج، من بويره، من سطيف، من القالمه، قسما بالله العلي العظيم. ديدين، اما ما تعرفش الارقام واش معناتها، ماكش فاهم واش معناتها. خويا واش رايك نديرها وتشوف بعينك؟ دقيقة دقيقة دقيقه، اما ماكش عارف واش معناتها الارقام اللي تهضر فيها، اما انا مانيش عارف واش معناتها الارقام اللي تهضر فيها. زاكو من 4 ملايين مشاهد، 4 ملايين. ما تحسبش هكذا، ما تحسبش هكذا. كيفاش نحسبوا؟ قول لي روح. ما تحسبش هكذا ديدين. قول لي. ما تحسبش بكمية الناس اللي رايحة بلي، ما تحسبش كمية الناس اللي تشوفك، تحسب كمية الناس اللي رايحة تجي ال meet-up تاعك. فهمت؟ شغل باش تقول يجوني، باش تقول لي في الاول يجوني 500000، ومن بعد تقول يجوني. ام كلثوم ما جاوش 500,000. انت مريض، واش بيك؟ واش بيك؟ عبالك la بلي finale تاع la Coupe du monde ماشي 500. ايه، عبالك بلي شغل ما يا الرباني. عبالك الميك اب حاجة شغل. اسمعني اسمعني، يجوا زاكو، على بالي بلي يجوا بزاف، يجوا. ديدين، عبالك بلي 5 juillet، 5 juillet، est-ce que انت تجيب public تاع 5 juillet؟ شحال فيها؟ شحال يرفد 5 juillet؟ يرفد 120,000 تما هكذا. 120,000. معليش، براقي براقي. أول حاجة نيلسون مونديلا يرفد 40,000. دقيقة. العزيز. نيلسون مونديلا يرفد 40,000. صح، هذه قال واحد، قال لي تتزوج وما يجوكش هادو اللي راك تهضر عليهم. دقيقة، ديدين ديدين ديدين، نيلسون مونديلا يرفد 40,000. 40,000، صح زاكو. تعمر نيلسون مونديلا؟ اسمعني اسمعني مليح، اسمعني. répondez لي، تعمر نيلسون مونديلا؟ نعمرو نيلسون مونديلا. الدخلة وشنو تكون باطل. اه، تعمر نيلسون مونديلا تما؟ نعمرو. واحد قال لي الله يشافيك. شوف، نشوف فيك هذه اللقطة اللي رانا فيها انا وياك، قول جنون عظمة، قول وش تحب، قسما بالله يا كي نهبط بالبلاد. واحد قال لك تخلصهم وما يتعمرش. خلي شوف، اسمعني اسمعني، انت ماكش مشهور بهذيك الدرجة يا الاخ، يا الاخ، عندي بزاف مساغر، هذوك صحاب 18 سنة و19 سنة و20 سنه، بزاف زاكو، surtout في الانستغرام، ماشي كاع كيما في التيك توك، في الانستغرام، فهمتني؟ الحاصول، شحال نقول لك، كي نهبط للبلاد لازم لك autorisation باش دير تجمع كيما هذا تما، ماش ديرها مهمل، هذه officiel، ماشي من راسك زعما تروح تلم لهم بزاف تاع ناس ويجوك la police. Officiel. يجوا يديروا لك هاك la police، يرفدوك direct، يخبوك. وهذاك واش انا حابين. Voilà، شوف، الاولى لازم autorisation، deuxième ندير فيديو وشفا واش راني نهضر لك وتشوف، تشوف بعينك خويا. ونتحداك ها، وتولي لها هضرتي تقول والله غير دارها. وين دير؟ في نيلسون مونديلا؟ لا لا، الصابلات. اش بي نفترضوا. يا خو، واش دخل ال live؟ انا ماشي نفترضوا ال live، انا نفترضوا يجوه، نفترضوا يعطوا له autorisation. انا الفيديو الاخر راه فيه 1.5 مليون، واش راك تهدر؟ قالوا ال live تاعو 700، واش دخل ال live؟ ال live هذا وراه 700، مقبله كنا 2000 يتفرجوا، على حسب القصره، على حسب ال mouvement، على حسب ومن بعد صح، معليش، نفرضوا راهم جاو 40,000. واش دير لهم؟ Les soufflés، البيتزا couvert، les amuse-gueules، زعما واش دير لهم؟ والله بلاوات كرانطيطا وقلب. على بالك باللي باش تقول زاكو، شوف شوف، انا ما نديرهاش هذه، مستحيل نديرها، بصح لو كان نديرها اقسم لك بالله العلي العظيم غير يجوا بزاف تاع الناس. انا تسمى مهرجان قرطاج، تسمى انت شغل راح دير مهرجان قرطاج. مهرجان قرطاج يا خو، كاينين الناس يبغوني يبغوني، يبغيني يا خو، هاو حاب يتلاقى بيا. ديدين، عباك بلي ما يديباسيش 1000. راك تخرب فيا باش نديرها ولا شنو؟ اقسم بالله غنهضر معاك sérieux، عباك الا لحقت 1000 راك champion، راك واو. يا خويا نديروها، واش رايك؟ اذا لحقت، انا نقول لك اذا لحقت 1000 راك champion. قال لك واحد تحفف لهم كاع 40,000. شوف صح، انا قدام المشاهدين تاعك وتاعو نديروها، نديرها. انا المشاهدين تاعي ماشي مهابل، دوك الا مشاهدينك مهابل هذيك حاجة اخرى. مشاهدين ماشي يجوني ولا ايه، على بالي، قصدي ماشي مهابل باش يامنوا هذه الفكره. Les commentaires عندك واش راهم يقولوا لك؟ واحد قال لي اذا جاو 500 راك شيكور، وهذا قال لي 500 راه رقم مهول. واحد قال لي الشعب تونس به بصح ما تكلش عليه. المهم كل واحد واش يهضر. واحد قال لي نجو بزاف كثر، واحد قال لي ديرها رانا معاك. كل واحد كيف يهضر. على كل حال انا راني حاب نديرها باش تشوف بلال الصغير. ثم تنهد وقال: تخليك في العطلة بالك لا ايه ما طلعني. تفضل اشبي تفضل. اسمعني. انا خويا دقيقة. نديروها ان شاء الله ولا غير نديروها يا والله. انا راح نكون من الناس اللي يجوا، انا راح نكون من يعني واحد يجي بقاو لك 900. بزاف. انا ما نحبش الحس، انا مانيش حاب نديرها شغل كي جات قصره بركة، والله كي جات قصره زاكو. يا خويا انا نفرح لك. واحد قال لي جول تاع بومرداس. قالها لي وما حبيتش نقراها لك. مقول كاع جول تاع بومرداس. خلينا نشوفوا الطبيب وشو حاب يقول لك. طبيب هذا؟ طبيب ايه. طبيب اعصاب ولا طبيب؟ هو انا محتاجين طبيب اعصاب بعد الهضرة هذيك. مرحبا طبيب. عنده مشكل كيما البارح كنت مع مهدي كيف كيف. بالك راه في ال bloc. والله عارف مشكل. اش بيه هبط وعاود اطلع، ما نسمعوا فيك. يا خوتي يجوا والله غير يجوا، اقسم بالله العلي العظيم يا خوتي. عباكم باللي في الانستغرام خلونا كاع من التيك توك، تيك توك كي نلقف منه 200 بنادم ام زيادة. يا دي راني نهضر عبوش، راني نهضر الانستغرام اللي تبعوني كاع من 25 سنة ل 18 سنة، بزاف تاع بزاف يجوا زاكو. عباش راني نهضر. واحد دي سما تزعفش normal. واحد قال لي انا هو يجي عندي وما راكسبتيش. يا ودي قول له normal عادي هضر. نقصروا ما تزعفش ما تزعفش. انا حاب نسمع راي الطبيب في المسالة هذه. خلينا من الطبيب يا وهكذا. انا سمعوا فيك طبيب. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. على بالو بلاني نكلاشي فيه في les commentaires تاعك زاكو، على بالو. لا لا ما قلت حتى كلمة عيانه، كان قلت كلمة عيانه ما نطلعكش. ça va خوتي لاباس. لاشيتني هنا في les commentaires تاعي ولا عند زاكو؟ عند زاكو راني طالق روحي مع les abonnés، راني تعرف. والله ما شفتك. لا لا ما قالش، ما قلتش كلمة سوء. تقدر ديرها بلا autorisation، تقدر ديرها. lancer بك lancer قال زعما غدوه راني رايح للصابلات ونشوفوا. لما تلونسي هكا دير story قال راني رايح للصابلات، ما تعرضش. يجوك la police. انت ما تعرضش الناس، ما تعرضهمش. اسمعني كيما صرا ونشوفوا اذا صابلات تتعمر ولا لا، ولا تقعد فارغة. واش رايك طاش فيه؟ انا قلت له 1000، انت تجيب 1000 ديدين. 1000 بزاف ديدين ولا غير بزاف 1000. هما 1000 كي تشوفهم قدامك صح بزاف باش نتفاهموا. بزاف 1000 بزاف. يا اشبي اقسم لك بالله غير نجيب اكثر واكثر واكثر باش واحد قال لك زيد تفرغ صابلات. les commentaires مريحين. لا لا 1000 بزاف، 1000 بزاف. اذا جاوبك 1000 مليح ديدين. ما دير في بالك بلي هذوك تاع 18 اللي يتبعوك كاع حتى كاع يقدروا يجوا خو. c'est pas tout le monde qui peut. هم la plupart في les environs تاعنا وشنو بومرداس تيبازا Alger تيزي وزو. ما يقدروش، ما يقدروش يا خو، ما يقدروش. نسيو ونشوفوا، نروحوا لل commissariat تاع المحمدية ندو autorisation من عندهم نتكلوا على ما يعطوكش. واش على اي اساس يعطوك autorisation؟ ندخل عندهم قال السلام عليكم خوتي غدوه ان شاء الله راح ندير. يخلوك انت ما يخلوكش تخرج. والله انا مشكلة هاي بطلنا كاع. 800,000 ما يجيبهاش اش بي. 100,000 100,000 nombre très important خو. 100,000 قلبها politique خو. لو كان نفوطي نديها. 100,000 ما تمسخرش. 100,000 100,000 لو كان تعمرها تحطها في الصابلات هكا بلي تتغطى الصابلات تتعمر. ما تنفتش 100 الصابلات 100,000 هكذاك ديالك، لازم بالطول كاع هذيك مستحيل 100,000 ما ترفدش. من الارديس حتى الخرجه من هيك. 100,000 حاجة كبيرة بزاف. صابلات complet صديق من موسمو من الحامه، parce que دوكا الصابلات ولات طويلة من الحامه حتى الحامه. ايه حتى الحامه دوك. واش دانا الحامه راهي الفوق. لا لا باش تكفيك 100,000. الصابلات راهي جاية من الحامه حتى المحمدية. ولا طويلة. جماعة باب الزوار وكذا زيدوا سلفوا له شوية l'espace. قال لك واحد 5 juillet مكلاطي، 5 juillet شحال يرفد؟ 90,000، 80,000. حسني وما عمرش 5 juillet، واخيل حسني وما تعمرش كاع 5 juillet. اسمعني، نسيو على ربي ونشوفوا، ممكن تكون كاينه ضجه كبيره، تصرى ضجه كبيره. انا يا ديدين انا نعرفك نهار بديت يا خو. قول والله، les anciens. Les premiers temps، نهار كنت دير les vidéos هكا قاعد في تروطوار وكذا. آه، مهمل مهمل. اه. في الغربة ولا في البلاد؟ في الغربه، في الغربه، ما عرفتكش البلاد انا. اه، ça fait longtemps، عندها بزاف، عندها دوك عندي 3 سنين ملي بديت تيك توك انا. اه، الله يبارك يا. المهم انا خليكم نروح نرقد، نصبح خدام، تهلاو في لا روحكم. عزيز ديدين، تلاقاو نهار في الصابلات. ان شاء الله حبيبي، والله انا نفكرك فيها زاك ونعاودو نقصروا لها وتشوف بعينك صاحبي، ماشي مشكل، ما نكبروش كرشنا اخويا، غير 100 mille تكفي. 100 mille. اه، قلت لك 100 mille، 5000. mille. 5000، 5000 صافي، 5000. 5000 بنادم. 5000 انسان باذن الله. يا اخو شفت في ال live، زعما live كي تكون عندك جولة رسمية تحط لي فيديو منا déclarer بلي حدير جولة رسمية منا هكذا. يطلعوا لك الناس اللي يحبوك كاع يجوا، même اللي ما يبغيش يتفرجك يجي، هكذاك تصرى العفسة هذه، شغل جولة رسمية في الواقع ماشي في المواقع. ايه بصح أنا في جولة les réseaux رسمية. سهلة ديدين. اه. في les réseaux سهله، جو كل واحد هو في دارو، genre ال déplacement اللي صعيب. اه، شوف الجولة الرسمية تاعي شافوني فيها 65,000، انا déclarيت لهم منا جاو 65,000، ça va، هكذاك. صار لها العفسة هذه. لا بصح جاو كاع الجيوش ديدين، جولات رسمية يمشوا بالجيوش. يجوا مخلطين، يجوا مخلطين، oui، يجوا شوية تاع مهدي، شوية تاع جاسم، شوية تاع زاكو، شوية تاع فلان تاع فلان، يجوا exact. مخلطين. سليم يا اخو، بعثت لك مقبله روفسني ودوك تبعث لي في هذا الورد تاعك ولا غير سمعتني. ما فتحولكش ال double؟ اه، ما فتحوليش ال double، ال box ما كانش عندي، معليش، فيها خير يا الجولة الرسميه. اه. وقتاش درتها؟ شحال عندها ديدين؟ جونفي، نهار الماتش تاع الجزائر مع، نسيت مع من هكا، qualifiينا ال deuxième tour، مش عارف. جونفي هذا اللي فات؟ ايه، نهار اللي كنا نلعبوا في la Coupe d'Afrique داتها المروك. كنا انت عارف، وانا كيفاش ما سمعت الجولة الرسمية تاعك؟ جونفي اللي فات. انا تانيك ما سمعتش. إيه، كنا انت عارف وكنا انتيك. يا ودي هذا النهار انا اللي غلط، normalement الجولة الرسمية اللي كي نديها ويحضروا فيها غاشي اكثر، انا رحت درتها مور الماتش سوا سوا مور الماتش، الناس كاع هملت ال défilé هذاك النهار، تسمى ما كانش اللي يستاهل. آه، انت غلط. مور الماتش، خلاص الماتش siffla l'arbitre، انا بديت الجولة direct هكاك، وجاو انتيك جاو 65 K، ça va، تسمى لو كان ماشي الماتش وكاع كانت تلحق ال 100 K، وربحني السيد. قال لك داتها، كيفاش داتها مروك؟ داوها السنغال ماشي مروك، على بالنا. انا غلطت وقلت لك دواها المروك. اه، غلط خاوتي، وفي الاتحاد الافريقي داتها المروك، بالنسبة للاتحاد الافريقي راهي لا، بطل افريقيا هو المغرب. بالهضره. المغرب، المغرب اللدود. بالهضره. على الورق، لا المغرب. اه، على الورق، بصح ساديو ماني راه معنق الكاس وراقد. ايه، ان شاء الله يكمل يعنقها. خاوتي، المهم نخليكم، تهلاو في روحكم. العزيز الهاشمي، à l'aise à l'aise. زاكو، هذا تريكو نحرقو ولا نمدو ولا نرميه ولا؟ افضل حرق وتمد عفسه تاع الشرك، اتقي الله في نفسك، وش بيك اش بيك وانك تقدر تهبط. ان شاء الله عماد، شكرا حبيبي. على هاي تهلاو على فيكم. كيفاش. السلام عليكم. زاك وش انت بزاف؟ لا لا خاوتي، تريكو تهطلق هذا ما كان، ماشينش بزاف، راكم غالطين. تريكو خاوتي، تريكو تهطلق هذا ما كان، شينت بزاف. ارواح وشي خاوتي، سخفت على الدلاع، نعيط ن commander يجيبوا لي الدلاع، ما قدرتش، اقسم بالله سخفت على الدلاع، ن commander الشوا والدلاع. تامر العزيز، تامر، مبروك عليك الصلحه، فرحت لك. تامر. شيخ الشيوخ. اجمل حاجة تقدر تصرى تامر ومهدي في live واحد. ما عنديش معنا، ما ديما نتلاقاو، واش ندخلني في انا تامر؟ لا قال لك اجمل عفسه تصرى، يعني حاجة مليحة شغل. إيه، زعما أجمل قال لك حاجة. زعما مسعيانه. لا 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 علاش؟ زوج يخريو بالضحك في نفس الوقت، ياك زاكو؟ انا نضحك ومهدي يضحك. انا تمنيت لو كان حبست في زوج يخريو ودرت نقطة. واش راكم؟ ça va؟ واش راك مهدي؟ الحمد لله، وانتوما؟ شنو نذكركم؟ علاش كزابط لي وجهك؟ لا نبي، الحمد لله، الدنيا ما فيها. تامر، وعندك الحس. خلصوا لي عشاء، صليت صلاتي كاع في وقتها، راني à l'aise، راني هايل. واش خلصوا لك عشاء؟ واش خلصوا لك عشاء؟ هذا شيء انتيك من كاين الناس تشهك تعرف. ما المهم. قلنا اما بنعمه المهم. ربك فحدث. قال تعالى: وذكروا فان الذكرى تنفع المؤمنين. الاربعاء ان شاء الله والخميس والجمعه، هذه عندك ايام البيض. ايام البيض. اللي حب يصوم تاعكم نفكرهم ايام البيض، اللي حب يصوم ان شاء الله يتكلوا على ربي، يتكلوا على ربي. وشفنا الحجامة وقتاش مليحة، الحجامة. تكمل منا الايام البيض، دير بالجماعة سليمه. لا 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 لا، عندها نهارات الحجامه. ما تقلقش. ماشي هكا. اي هاني قلت لك، شحال تحب تغالب انت، هاني قلت لك. يا ربي يا ربي، لو كان الحجامة جاب ملا في السيد هذا ايام الفضل البيض، انا والخلط. نقول لك انا ديما نقطعوا عندي بالضرب. تحب تغالب، جادل بلاتي احسن بلا ما تعيط. الايام خلاص. البيض فيهم مليح حجامه، تكمل الحجامه، الايام البيض الحجامه، انت تحب تغالب. اسمعني اسمعني اسمعني. الاخوة يقولوا لك. اسمعني. ولا نسمع فيك. صح، اسمعني اسمعني بلا ما تقاطعني. راح. الحجامه عندها ايامات، زعما كيما مثلا، ركز معايا، كيما أنا أسمع، 19، كيما 19، زعما 17، 21 مليحة لو كان يتلاقاو مع الاربعة ولا الثلاثة ولا كذا، فهمت؟ الحجامة تمشي هكذا، زعما 21 و 17 ونسيت النهار واحد اخر مليحة يطيح بالاربعة ولا هكذا، والخميس وكذا، 19، 17، 19، 21. بارك الله فيك. مع من يطيحوا يتصادفوا مع ايام مليحة، كي يتصادفوا مع ايام. بصح تقدر في ايام البيض هكذا، تقدر تكمل مع ايام البيض. نديرها معنا، نديرها باذن الله، نديرها. بالجمعة ونهار نهار مبارك ان شاء الله. الجمعة انا عرس تاع وليد عمتي. يوم مبارك ماشي اه. الجمعة ولي عرس وليد عمتي، نروح هكذا مشلح. فاهم، راه هكذا كنت وليد عمتي صباح نضرب ال costume الاخضر هذا. دير صباح حجامه. ايه déjà بالجمعة. صباح صح. دير صباح. إيه. دير صباح قبل ما تروح الجامعه، نوض ضربه بالدويش، الله الله، عند السيد يضربك بحجامه، تكون كملت ايام البيض سليمه، 3 ايام، دير الحجامة تاعك، في الليل تروح à l'aise، اللي جا تاكل ديرها مليح بزاف ما l'appétit. درتها. تامر راك معانا؟ تامر تامر. jamais درت حجامه، نسيها باذن الرحمن، ما لقيتش انا باقي ثاني من كنت ظهري. غلط الغلطة هذه، ما عنديش بزاف اللي وليت نديرها. non jamais سيتها، لأن ما لقيتش من ظهري. انا داروا، اشوف بك، انا تقبلي ظهري. نتوسوس انا زاك. انا كنت نتوسوس. كيما انت حبيبي. انا نتوسوس. مستريم مستريم مستريم، نجاحي كافضل streamer الثمن تاعو سكت كان عندي مرض علينا من سكت ظهري. علينا، واش من وحده نجاحك؟ شاهده. سكت علينا سكت علينا. واحدة طفله قالت لك اسمعني. ما فيهاش حجامه. الله فيك. الثمن تاعها. زاكو عندي شوية الحس، نخليكم بعد. مهدي تهلا في روحك. الحسن في مغنيه. تامر حبيبي، قلت لك مهدي، مرضت من ظهري. حكمتني névralgie brachiale حبيبي، والله غير الحجامة والله غير فادتني بزاف خاوتي. وكي يكون واحد مسحور ولا مشقف يفيق بك يدير الحجامه؟ يقولوا انا الحاجم. شوف شنو ينوضوا لي، شوف انا شنو ينوضوا لي. تشبز، ناض لك تشبز مهدي. ماشي تشبز، ماشي تشبز، هادو ما حبوش يروحوا لي من 2000، من نهار جيت لفرنسا ما نوضوا لي، jamais نوضوا لي في البلاد. وشنو من نهار هذا؟ جيت نحفف لهنايا، رحت لل dermatologue، رحت بدل تحفف عند ديدين، ديدين ما يبدلش les lames مهدي. لا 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 لا، لا. قال لي واحد، قال لي يا خو صار لي même problème، قال لي مسحور ما والو. واحد قال لي من الماكله، واش من الماكله؟ اسمعني، قال لي صار لي نفس problème، قال لي يا خو شي دوزانك les tondeuses تاعك، كي تروح تحفف يحفلك بهم، قال لي يروحوا لي، قال لي في 10 سنين مازالوا ما ولاوليش، ما لا باليش. تاكل حلو بزاف. ما دخلش الحلو، دخل الحلو، بداو يقولوا يخرجوا لي، لينا يقولوا هادو ما لي. بداو. انا رحت لل dermatologue، انا نقول لك دار لي حالي هكذايا ودخل هاد la fesse les ongles، وقال لي نعطيك شنو ايام الحجامه، هي 17 والتاسع والعاشر. يا اطلع معي، قول لي متى باش تذكر الناس، ما تكتبليش انا في واتساب وما يروح ال message هكذا. اقرا اقرا واش قال الناس. راح خلاص، ما نقدرش نقرا، راح. ابعث لي message محمد ورده نطلعك. الكورتيزون طالع، بصح هو اسمه الكورتيزول طبيب، ماشي كورتيزون، كيفاش طبيب تكتب كورتيزون؟ ارواح تطلعك محمد وفكر. اسمه كورتيزول، لا لا ماشي كورتيزول. عماد كارثة هذه ولا غير درت عليها capture. طبيب تكتب ديرنا لي ديرنا partage. كورتيزون. خلينا ديرنا partage نشوف شنو جديد partage. انا بالتليفون انت تاني. إيه روح ال micro c'est bon. مستحيل كورتيزون لا لا خوتي. كيفاش مستحيل؟ طبيب كتب لي كورتيزون. معليش خطا normal كي خطا وعلاش تضحك عليه؟ ما تحرجوش ايه خويا. نضحك عليه طبيب. طبيب non ما طبيب. تحرجوش مو من بعد علاه شكون عماد هذا؟ كنت نحوس لك عليها non. عماد. non ماشي خارج من الجنة هذا ماشي راسو. وعلى الجنة فيها français بركة ما ترنك. ايه واش قلت لك سما ما راح عماد راح عماد ما تزيدش ترفد بالراس. يا ما خوتي هذه même ال clavier ما يغلطش يكتب لك كورتيزون كورتيزون. حشمتش هذا. مهدي على بالك من قبيح français بزاف. الله يبارك ça fait plaisir. تسمى لو كان زعما نجي زعما ندير فيزا ونجي. ماش كاين شي مدوب. si علاش ماش مؤثر. كاين شي واش موتر متاثر انت زكي ماشي موتر. متاثر يا اخي ماشي بيك هذاك هو الصح يا اخي ماشي بيك. بشكون؟ فوبيا. فوبيا يعرف يهدر ويعرف يقصر اذا تاثرت به حاجة مليحة ما نعرف نهضر خير منه كاع بصح. تعرف تهضر مليح français؟ راح طلع كاش واحد لا. لا، انا نسقسيك. نسلكها شوية انتيك نسلك راسي. اعطيني اكبر كلمة في الفرنسية. Intergouvernementalisation ماشي anticonstitutionnellement intergouvernementalisation كانت anticonstitutionnellement ولات intergouvernementalisation صح الجماعة تلاقيكم عند مهدي صح؟ شيكور شيكور. صح شوفي لا صح. انا نقول لك صح احسنت جيد جدا واصل. يعطيك الصحة يا خويا يعطيك. هلا النساء يديروا حجامة normal يديروا حجامة. ماشي معها. باينة هذه رؤوف. واحد قال لي لاباس. يقول شحال عندهم l'alphabet شحال عندهم l'alphabet؟ français 26. لا لا الكلمة اللي قلتها. ما على باليش. L'alphabet كاين l'alphabet شحال؟ 26. ماشي anticonsti inter زيد انا بهدلتيني 26. مهدي وين تخبيت مهدي؟ 27 26 زيد في فرنسا بطا في بلي كاين 26 بهدلتيني. عماد ارواح صاحبي انت ارواح كورتيزون. قلنا شحال كاين français 27 ولا 26 حنا قرينا 26. الكورتيزون حربت لي تحربيطه وجبتها عماد. H I J K L M N O P. لا لا صوتين صوتين. W X. عاود عاود عاود. تضحكي؟ ايه صوتيت هي تضحك parce que صوتيت يا الداب. فوق الجنون واش بيه؟ انت وس واش فيك بلعي فمك خلاص. خاطرنا شحال كاين 26 ولا 27؟ 26 26 intergouvernementalisation. شحال كاين خوتنا؟ قالوا لي كاين 26. قلت لك مقبل 26. وستو حرف خوتنا انتم ثاني. قول لنا الكلمة مهدي قولها انت الكلمة قولها انت الكلمة. ما نحضرش. inter ما نقول ليش ما نقولش. علاش بصح ولا غير normal. ما نقولش. inter راح نسيباريو على ثلاثة. لا يوفي ماشي الانتر. Intergouvernementalisation. ما نقولش. علاه بصح. علاه. انت درت هكذا. خلاص ندير شو هذا. راهم يقولوا لي كاين 26 الاخر يقولوا 27 خوتنا فهموا روحتي. العربية اللي فيها 28 عربية خوتي 28. ما تهضريش ما تهضريش. مهدي صوت المرأة ماشي عورة مهدي. Normal. ما اخي حلالك. Six consonnes شنو هذا six consonnes؟ Les voyelles و les consonnes. واش معناتها هذه؟ Les consonnes الصوامت و les voyelles المتحركة. لا قال بيحسك الله يبارك مثقف عجبني. انت مريض نعرف français مليح واش بيك؟ بصح حنا كي كنا نقراو كنا نبصونتي ولا كل حنا ما كناش نقراو. انت دائما تجبد لنا سبه ما كاش منها كاع مهدي. الله يجزاك وانا ماشي مقلق انا كنت نقرا بعقلي. Les consonnes ال console عفسه واحدة اخرى يا الحابسين. ايه بالك غلط كيما بصح انا نقول غلطتها نطق انا نعرفها بلي les consonnes. ربي خدالو ربي خدا العيمه الحق العيمه تمتم. راني لا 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 لا، لا. انت ماك داير capture راني داير capture. ال console آلة موسيقية. ال console نسيت شنو ال console. ال console jeu ولا عفسة هكذا ال console. PlayStation، ال Xbox. عندي capture يا عماد ولا غير même انا درت capture. مهدي محترم ولا غير درتها بالعاني، احترمتنيش. بالعاني نسيت. ما احترمتنيش وما احترمتش الاهل ديالك هي معاك. لا نسيت بالعاني. هما عندهم ما درتناش قدر حبيبي. طلع نسا وانت مزوج، طلع نسا. ما سبوك ما قلت انا نطلع مع نسا زاكو. تحاك متزوج، دير الاحترام للزوجة علاش انا ديالك. ما عرفتش راني نقصر تيك توك. لا، دير الاحترام للزوجة ديالك. عجبتني في هذه الهضرة، زعما انا رغيس كيما رغيس وانا نتوني مع نسا وانا متزوج كيفاش؟ كيفاه؟ علاش سكيت زعما ما فهمتش. ما فهمتش. انا رغيس انا نتوني في les films جميع famille ماشي مزوج. صديق ومرت عاشر عاشر في بونك واحد مع حبيبي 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 حبيبي. الى مرت رغيس تقبل مرتك انت ما تقبلش تطلع لها مع النساء ودار بين السيريا. معليش وليتو لنا 10 واش اسمه؟ واش اسمه؟ سويلح. سويلح راقد مع رازان في بونك واحد ويقصروا في الفيلم normal. ما كانوش راقدين في بونك واحد مهدي. وكيفاش ما راقدينش؟ راقدين. انا جبت لك les chaînes دوكا تشوف باللي يا رازان الحب ويشوف ويصبر فيها. نشوف هذا الاستدلال تاعك ما فهمتوش، ما فهمتش. لا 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 انا نهضر لك direct. انا تعلمت، انا دوكا علاش بصح علاش جبت سويلح؟ سويلح parce que متاثر. OK تسمى انت تقبل مرتك تمثل، تسمى تقبل مرتك تمثل. ما مرتي ما تضربش من مرتي. comparer بسويلح ولا غير ضربنا من البيع. علاش ضربنا من البيع؟ ضربنا برجل، ضربنا بنسا حنايا، ضربنا من البيع. شكون كيف يا اخي كيف؟ non ضربنا من البيع، ما مش نمثل بالمرأة. تسمى تمثل انت هكذا. طلعت مع نسا راني نقصر. انا نشوفوا في les acteurs normal. لو كان شفتوا باللي يقول لك عبد ما نقدروش يا مهدي. من الصيام اللي كنا نهضروا على الايام البيض، الناس بدات تدخلهم الفكرة في راسهم ولا غير يشتوا فيها الصيام، حتى لقاو مهدي جاب لهم يا زاكو. عمك باللي ان الحسنات من السيئات زاكو. انا مش بركة من ولا سني. راك دير الحيلة مع ربي. ماشي سني انا زاكي بالعقل. ماشي سني، قول مانيش متدين. ماشي سني، سني عقيدة. قول ماشي سني، ماشي سني. كاين ناس قول مانيش متدين، ما تقولش ماشي سني. سني عقيدة. انا الحمد لله مدين. علاش انا مدين؟ شاهد في ايماني، شاهد في الدين تاعي. قالبهم مهدي، راك قالبهم. واش قالبهم زاكي؟ انت تقول ماكش مدين، ماكش مدين، خارج كاع. لا لا، قول مانيش مستقيم، مانيش ملتزم، مانيش مستقيم. راني في الطريق. ما تقولش مانيش سني، السنة هي عقيدة. وراني سني، راني في الطريق، راني جاي حبه حبه. ما تقول لي زعما طلع مع نسا زعما يا خو. لو كان معاه في دار ولا متزوج مهدي، كي راك متزوج vérité ولا بالك كي راك مزوج مهدي معانا، ما راناش في privé. ربي راه مهدي كي راك متزوج مهدي. راني معاك، انا ما ندخلكش forcé باللي نفسها normal، ماشي normal. بصح كاين عفايس يجوزوا، رانا نقصروا ونضحكوا، ما نفيتوش، ما نديباسيوش. انا ما كان مهدي راك متزوج. والله لا. واحد قال لي سقسيه وشنو هي السنة. السنة كاين بزاف. واش السنة؟ السنة كيما كي الوضوء نتوضاو normalement حنا خطره، السنة ثلاثة. واش معناتها السنة؟ زعما دوك هاد هي عطيت مثال بالفعل. bien sûr نعطيك بالفعل. هي السنة هي كل ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول او فعل او تقرير. قول او فعل او تقرير. واش معناتها تقرير؟ معناتها حاجة سكت عليها، شافها وما اعترضش عليها، خلاها نقل. سنة مهجورة ثانيك ما jamais دارها. بصح سنة تقعد سنة داخله في السنة. واش قلت لك؟ زعما هو زعما كي يسقسيني هذا السيد زعما ما فهمتش شكون هذا السيد. زعما شغل استهزاء هذا اللي سقساني ولا انت سقسيتني؟ لا لا، دبر راسو. حنا قصارين، حنا جاتنا sujet نقصروا وخلاص، دبر راسو. حتى هو قالها استهزاء، انا ما قلتهاش استهزاء، قلتها بطريقة جا عرفنا بها معلومة انتيك وخلاص. ان شاء الله كيما يقول لك نولو كيما نتايا، عرفتها مليحة، ما نطلعوش مع نساء نقعدوا. انا ما رانيش contre ك. انا كاين بعض النساء نطلع معاهم. هيا علاش باقيك شرا فيه شو؟ لا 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 ياك تكراشي فيهم شكون ماهي؟ لا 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 نساء صح. هيا تكراشي فيهم. صح طلع مع نساء تقصر normal. Non ما يطلعش مع فردوسه. des fois تكون عندنا مداخله، des fois تكون زعما وحده تحب تطلع زعما انا في guest وتطلع باحترام في 30 ثانية maximum دقيقة. تمد رايها. قلت صوت المرأة ماشي عورة، علاش تقدر تناقش معاك؟ non. بصح الصوت بين واحدة تطلع بصوتها وواحدة تطلع هكذا متستره. non non non، انا معاك، هذيك باينة. ان شاء الله نولوا نحشموا، ان لم تستحي فالمعيشة، انا مانيش نستحي اليامات صح. وهما يحشموا، هما يحشموا. non non، باش ما نطلعهمش هذوما صح، non. هو ال live مهدي، للامانه هو ال live مع النساء يطلع ال live. يطلع بزاف. انا كنت نطلع كاس نقصر مع طفله، شغل رانا في حومه، 45 يشوفوا فيها، 45,000. 45,000. 45,000 2023 2024. على بالك هذا ال chiffre هذا من شوية كنت نسمع فيه ال chiffre هذا، على بالك من شكون؟ اقسم بالله يشوفوا فيها 50. قول لي 45,000. 57,000. 45,000 من عند من سمعت هذوك؟ من عند من؟ ديدين قال لي كي نجي للبلاد نتلاقى مع ال public، قال لي يجوني واحد 100,000 هكذا. ça fait plaisir، علاش ولا صح، انا كنت نطلع مع نساء مع ديدين صاحبنا، ديدين صاحبنا، ديدين صاحبنا. سكتك يا اخو، فاش سكتني حبيبي؟ شكون يسكتو؟ علاش نسكتو ولا يسكتني؟ انا قصارين برجوله ببراءه. علاش سكتني؟ واش دخل سكتني؟ واش قلت لي باش؟ وعلاش نسكتو؟ رانا متشاحنين، شكون هذا؟ انا قصارين زوج رجال هم يقص، خوتي النساء هما اللي القصار تاعهم ماشي بريئه، الرجال يقصروا ببراءه، انا قصارين وتمهبلوا خلاص. non، ما فهمتش. لا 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 لا، نساء عقلية النساء هما اللي يقصروا بخلفيه، انا قصارين رجل لرجل. بداو تهضر خطره دقيقه، واحد بدا يقول لي طحناك، واحد يقول لي سو على قمحنا العزيز. وعلاش؟ واش قلت له خوتي؟ واش قلت له؟ ما فهمتش. خليهم زاكوك. معليش، انت اللي commentit له هكذاك، قول لي ارواح، قول لي واش قلت له، انا قصارين برجوله، واش قلت له انايا؟ هم بداو هي تضحك جوكك تاع العميمه. واش قلنا؟ ولا رانا نقصروا برجوله؟ خلينا مهدي، ما صارت حتى قصره اللي زعما في الهضرة هذه. والله normal. قول لي ديدين يجوه 100,000. والله كيما يقول لك ما على باليش، تقدر. ديدين تاع فرنسا تقدر تجيو 100,000. ما على بالي، ما علاك. ما كوش عارفين ايش معناتها، ما كوش عارفين ايش معناتها. جبت انت مريض. وديدين شوف فيها بلوم اهلك زوجك، انت مريض. قلتها له بكل احترام، زوجك اهلك مربينا normal، علاش هذه مرتو حاجة عيب؟ انت مريض في راسك. ما وش بيك من وجهك؟ علاه ما بيا والو، انا انتيك. لازم نطلقوها باش ما يقدروش يزيدوا يحيروني كيما تعرفوا بها. بيكي في على ديدين صاحبه يا الحمار، ديدين صاحبنا تاع فرنسا يا الحيوان، يا الداب، يا دابة الارض، يا الزايله. ديدين صاحبنا تاع فرنسا، ديدين. تحمست زكي، non تحمست، تعرف الناس، non. لا لا، هذا هكذا ترخيصات خفاف هكذا شغل رشاد. زدت في la vitesse زكي، اسمح لي كنت bien. انا نقول له يقول لي راك ماهوش فاهم. بصح ولا هو اي اون. ها اي اون قلنا. اي بصح واش قلت لك؟ ولا هو اذا ما ترجعش راسك، حنا دوكا حابين نتسقموا، دوكا نعاطيهم كنا منهم يا. حبيبي. عاود بعث لي نديرو ك sujet شباب لازم. هذا المايك ويبان طاشه في وجهي. OK لو يبان psoriasis، اسال الله العافيه. OK ها. اسمعني. قول لي خويا. دوك ال live هذا تاعنا باش نقعدوا هكذا فاتحين ال live في باطن ونتمهبلوا، لازم نديروا عفسه شابه، يا ديرنا حل نتلو القران، نحفظوا القران، ندوك عفايس، على باليش. تقرا لنا انت؟ non ماشي، اسمعني، ماشي نقراو بك. راك تجيب لنا هذاك المقرئ برك يضرب لنا بكاش حزب ولا زوج. اسمعني، ما تستهزاش، ما تضحكش. ولا ماني استهزا، لا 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 لا، والله ماني استهزا. مليحة مليحه، يقرا حزب. انا ماشي انا ما يقرا حزب، انا نهبط تجيبو نهبط. لا حول ولا قوة الا بالله المستعان. اسمعني، مليحة زعما، دوكا نقولوا اليوم الصوره، نقولوا زعما نتفاهموا انا وياك وزاك رجعت وانا نجيبوا الناس معنا. هذه من غدوه، هذه من غدوه. بصح ولا sûr ماشي تمهبل. علاه si. نحفظوا كل يوم صوره صوره، ولا غير مليحه. ماشي من بعد الصورة من بعد نلقاك طالع لي مع هذيك اللي كانت. بصح واش دخلك دوك فيا؟ الايمان ينقص ويزيد، ان انا حسيت الناس ما تبعناش. تم ينقص ويزيد غير تم. bien sûr. تم ينقص ويزيد. انا عيطوا لي دوك نلقى خبيث هذا. كباري كباري يا خو، واش بيك انت يا خو؟ بصح الايمان ياخذ باش يهبط ويزيد يا مهدي. توفيق ماشي مليح، انا عيطوا لي دوك نروح cabaret، نروح cabaret normal. ما تقولهاش هكذا مهدي، ما تقولهاش، نقولها، ما تنورماليزيهاش. انا حاب نتوب، انا ما قدرتش. انا في حرب، انا بين حرب بين الامارة النفس الامارة بالسوء والتوبة بالعقل. مهدي علاش انا عماك راني عايش في مكة ولا في السعودية على بالي ما راكش في مكة. بالعقل ما تقلقش، بالعقل ما تبعش كيما الناس هذوما، بالعقل. صح اخويا صح. ايه قد تسمى كي نقراو صوره خليك كاش نص ساعة ولا ساعة ما طلع. ربي سبحانه والناس والعلماء والله ما يخليك تهدر، والانبياء. والله ما يخليك تهدر. يقول لك ما دير واش دير، تزني صلي، تسرق صلي، واسمو تصلي، كاين بزاف. ماناش عصلات، ماناش عصلات. اسمعني، إيه كيف القران كيف زعما يكون يقول لي يا اخو زعما تروح تقرا القران ما تروح دير خلاص. ما قلتلكش زعما تقرا قران. انا سابق شرعي. وعلاه هضرتي دائما تقلبها كيما تحب باش.